السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحة؟ كنشكركم دائما، كنشكركم على المتابعة. انا جيت نصور لكم القنطرة اللي عندها جديدة ديال الراجلين، خاصة بالراجلين ما بين السلا والرباط. ما شاء الله راهم غاديين، انا مقربة وشوف داروا النص دابا. يعني هاد القنطرة اللي تصايبت غتصلح غير تقريبا الناس ديال سلا، يعني هما اللي غادي يستافدوا منها بزاف. الناس اللي غيكونوا مثلا غاديين على رجليهم، يعني بحقها زوينة بزاف. وكنشكر الناس اللي قايمين بهذا المجهود، كما كتشوفوا معايا دابا الحرارة وهما كيشتغلوا. شكرا لكم على المتابعة، وكنشكر كل ما تابع عندي القناة. هاد القنطرة المدة اللي غادي يساليو فيها باش غادي تكون النهائي ديالها، يعني تكون 14 شهر، يعني عام وشهرين. واي حاجة خليوا لي في ال commentaire نجاوبكم عليها. وكنشكركم على المشاهدة، وكنشكركم على اللي كيدعمني واللي كيخلي لي commentaire. الحق الشكر كيرجع لكم نتوما اللي كتشجعوني وكتزيدوا نزيد نعطي. الفيديو اللي من قبل كنت صورته لكم، ودابا جيت نصور على شلون نشوفوا الاشغال في وصلوا، شنو الجديد. وشكرا لكم مرة اخرى بزاف. الحق الجو هنا زوين بزاف والله. المس.